السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم معايا في القناه ديالي شهوة عدنان. اليوم جبت لكم الحلوى اللي هي صابلي، معروف عند المغاربه كاملين واقتصادي وكيجي زوين بزاف. ودابا غندوزو للمقادير. عندي 4 الزبده، كاس ديال الزيت، كاس ديال السكر كلاصي، وكاس ديال سنيده. انا هنا درت كاس ديال السكر كلاصي وكاس السنيده. بغيت الصابلي ديالي ما يجينيش رطب وما يجينيش مقرمش بزاف. نتوما بغيتوه رطب ديروا السكر كلاصي، بغيتوه يجيكم مقرمش ديروا سنيده بوحدها، عندكم الاختيار. عندي هنا واحد فاني، عندي 2 بيضات، عندي رشه الملح وراس المعلقه صغيره ديال الحلوى ديال خميره الحلوى، والدقيق حسب الخليط. دابا غندوزو للطريقه. غندير الزبده، عندي 4 الزبده غنحكها في الحكاكه، حيت نتوما عارفين الزبده اللبده ولا مانغارين كتكون قاصحه. فاش كنحكوها كتسهل علينا فاش كنبغيو نخلطوها مع السكر ديالنا. من بعد ما حكيت الزبده ديالي نضيف عليها سكر سنيده وسكر كلاصي. نضيف الفاني، نضيف رشه الملح، دابا نخلط السكر مع الزبده مزيان. من بعد ما نسجم ليا الزبده مع السكر، دابا غنضيف الزيت، غنخلط هاد الزبده مع الزيت مع السكر تيولي كريمي، نسجموا العناصر مزيان. هاد العجينه ديال الصابلي كتجي ناجحه. الا بغيتو يجي مقرمل يجيكم هكا مقرمش ديروا غير سنيده بوحدها، بغيتوه يجيكم رطب ديروا سكر كلاصي بوحدو، بغيتوه يجي بين وبين خلطوا كما درت انا كاس ديال سكر كلاصي وكاس ديال سنيده. حنا خلطنا الزيت مع السكر مع الزبده هما ولاو لينا كريم. دابا غنضيفوا البيض، دابا غنضيف الدقيق. هنا غنعبر لكم الدقيق باش نقول لكم شحال هز معايا. غنعبر لكم بالكاس، نضيف الكاس الاول، حاولوا ما تعجنوهاش ما تلفوش، غير جمعوها بيديكم بحال هكا. دابا غنضيف الكاس الثاني، هذا الكاس الثالث، هذا الكاس الرابع،
ديال الكاس الخامس. غنضيف دابا شويه بشويه. هنا ديال الصابلي ها هي من بعد ما عجنتها كتجي على هذا الشكل، كتكونش خفيفه بزاف، كتكونش قاصحه. دابا انا راه زدت معايا 6 الكيسان ديال الدقيق، والدقيق كيبقى حسب نوعيه الدقيق. دابا غندوزو باش نشكلوها. دابا غنطلقوا العجينه ديالنا على هذا الشكل. هاد العجينه ديال الصابلي كتجي زوينه بزاف، غير جربوها. وما تنساوش تابوناو معايا، ديروا لي لايك، ضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. انا غنحتاج هاد المرشم وغندير حتى بهذا. نتوما لكم الاختيار. ندير مساعده ديال الموس باش نهزو، متكونش رقيقه بزاف ما تكونش غليظه، على هذا الشكل. وغنستمر على هذه الطريقه حتى نسالي العجينه ديالي. دابا غنصايب بهذا المرشم. على هذا الشكل هلاليه. من بعد ما سلقت العجينه ديالي دابا غندخلها للفرن نطيبها ونتلاقاو. بعد ما خرجت الصابلي ديالي من الفرن كيجي على هذا الشكل. هذا النوع الاول وهذا الثاني. دابا عندي هنايا واحد 4 المعالق كبار بحال هادو عامرين ديال العسل، وعندي 7 ديال المربعات ديال الشوكولاط ابيض. غنسخن العسل وغنحط عليه الشوكولاط يذوب باش نلصق الصابلي ديالي. من بعد ما دوت الشوكولاط ديالي مع العسل كيجي على هذا الشكل، كيجي زوين بزاف وكيلصق، ما يحتاجوش الناباج. دابا غادي نلصق الصابلي ديالي، ندير على هذا الشكل غير بالشيته. هذا راه كيلصق مزيان. كيجي زوين بزاف وكيجي كيلمع بحال الناباج. غنديرو في الكاوكاو على هذا الشكل. وغنستمر على هذه الطريقه حتى نسالي الصابلي ديالي كامل باش ما نطولش عليكم الفيديو. بالنسبه للشكل ديال الهلال هذا الشكل هذا غنزوقو بهذا الطابع ديال الشوكولاط. راه كنت باديه غير تحذف ليا المقطع وبغيت نعاودو معاكم. فاش غنعمرهم غنحطهم في المجمد يجمدوا، وفاش نخرجهم راه نوريكم طريقه التزيين. من بعد ما خرجت هاد الشوكولاط من المجمد كيجي على هاد الشكل، كيطفى بسهوله.
غنلصق دابا بهذا، ندير غير شويه بصبعي، غنلصقو بحال هكا كيجي على هذا الشكل. نزيد معكم الثانيه، كيجي على هذا الشكل. وغنستمر على هذه الطريقه حتى نساليهم، وفي الاخر غادي نجيب شكلاط البيض غندوبو وغنعمر هذه الحفيره بشكلاط البيض، ومن بعد غنتلاقاو ان شاء الله في النهايه. البنات من بعد ما زوقت الصابلي ديالي كيجي على هذا الشكل. الشكل الاول زوقته بهذا الشكل هذا، كيجي راقي وزوين بزاف. الشكل الثاني على هذا الشكل كيجي زوين بزاف. نتمنى تجربوه، وما تنساوش ديروا لي لايك واشتراك وتخلوا لي كومونتير كي جاكم الصابلي. وعواشركم مبروكه، نتلاقاو. في الفيديو القادم ان شاء الله، وعيدكم مبارك سعيد.